شايفين الشنطه او البوكس اللي قدامكم ده؟ قبل ما اقول كده لو انتوا شاطرين هي بتاعت ايه، عايزاكم تخمنوا كده في الكومنتات بتاعت ايه. مش جايه لي هديه، مع ان يا رب كده ربنا يوعدني بهديه قد دي كده. انا هقول لكم دي بتاعت ايه، بس انا جايه اخد رايكم في حاجه، في فكره كده نورت في دماغي برده فجاه كده وانا قاعده. انا دايما وانا قاعده فاضيه كده بتجيلي افكار جهنميه خطيره، ببقى مش عارفه جايه لي منين بصراحه، بس بحس في الاخر ان هي بتطلع مفيده. المهم قلت اخد رايكم في حاجه. دي شنطه معالق بتاعه الجهاز بتاعي، يعني عندي من يوم ما اتجوزت بقالها 18 سنه، فطبعا استخدمت اغلب اللي فيها، فخلاص اللي فاضل فيها حاجات بسيطه، لو فضيتها هيبقى اللي فاضل هتبقى فاضيه يعني، وهتبقى كبيره وعميقه لان هي دورين، الدور ده وبصوا كمان في دور تحت كده ايه زي دول، وبرده بصوا عميق كده وكبير زي ما انتم شايفين. هي كمان الاجزاء اللي فيها بتتشال بتبقى غويطه، يعني الجزء ده كده بيتشال خالص اهو، فلما الجزء ده كده بيتشال بتبقى هي بقى غويطه لجوه. فانا بقى بصراحه حاسه ان انا عايزه استغلها في حاجه، بس بصراحه بقى مش عارفه استغلها في ايه. قعدت افكر كده قلت ممكن اعملها مثلا كمنظم للميك اب، حسيت ان هي هتبقى كبيره علشان انا ما عنديش ميك اب كتير، فادوني افكار شبه كده يعني. ممكن استخدمها كمنظم لايه في البيت، او اعمل بيها ايه مفيد، لان هي بصراحه قيمه وكبيره، وكمان يعني بتتقفل كويس وسليمه ما فيهاش اي حاجه خالص. فانا مش بحب الحاجه تبقى مركونه كده وخلاص، بحب دايما استغلها. فاكتبوا لي بقى افكاركم عشان اكيد هستفاد من اي فكره انتوا هتقولوها في الكومنتات.